يا الله، شلونكم شباب؟ شلونكم زينين؟ طبعا اليوم هذا الفيديو ماكو صيد، صور الطيور. شوف هاي الزواج الزني لزمن، هاي الحلة، هاي الطيرة، وهذا الفحل شجار. عندنا هاي البدرنجية جبنا لها فحل، هذا شوفوا عندي فرخات مال زينة عرايس. هذا جبنا له الفحل، هاي الطيرة، هذا الفحل، هاي الطيرة. إن الحمر لزمن هاي الحلة، الفرخات. شوف انه طالعات برا الزوج. شوف هذني لأنه طبعا البدرنجيات شوفون هاي الفحل وهاي الطيرة، فحل ضخم ما مزاويد بعد. شوف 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 شو الخبيث. تحياتنا لكم شباب.